شوف خويا العزيز، انا من نهار خرجت من l'Algérie وبديت نفواياجي، نوري لك passeport ديالي دوكا معمر les cachets، وعاود c'est le deuxième ولا le troisième passeport اللي نعاود فيه، tellement les cachets، وزرت البلدان بزاف، راك فاهم خو. معروف عليا انايا وكاع اللي يتبعوني على بالهم بها. انا قبل كورونا هذه كنت نركب طيارة اربع طيارات في سمانه، فاهم خويا العزيز. ما خليت حتى بلاد كاع، ما خليت طاليان، ما خليت اسبانيا، ما خليت فرنسا، ما خليت بلجيكا، رحت حتى للدنمارك، حتى لالمان في l'Europe، رحت حتى لدبي، يعني راك فاهم خو. يعني البلدان انا ما يخلعونيش، و les voyages ما يخلعونيش، والطياره ما تخلعنيش، راك فاهم خويا العزيز. هذه حاجة الاولى. حاجة نتخلع، كنت نتخلع من قبل بالك كي رحت نفوت des vacances في بلاد اللي يفوت فيها les vacances غير كريستيانو رونالدو، سيرجيو، البحر كدا. باش نتخلع، كنت نتخلع من قبل بالك كي رحت نفوت des vacances في بلاد اللي يفوت فيها les vacances غير كريستيانو رونالدو، سيرجيو راموس، les acteurs و les stars mondiales، جزيرة ايبيزا، فاهم خو. تما نجيبها في فورمانتيرا، راني قاعد بحر قدام منا، وضربت فيها 15 يوم و la haute classe، راك فاهم خو. كان عيني في الخلعة زعما. هادي صاحبي مجرد هضره تاع طروطوار، راك شايف كيفاش الغيرة تهضر، راك فاهم. وانا راني شايف الناس اللي يهضروا هادي هاد العفسة اللي في الهضرة وكذا، هاد الناس اللي يهضروا هاد الهضرة، اقسم بالله العلي العظيم، واقسم بالله واقسم بالله. شوف مادو انا moi par exemple الا تخلعت وتخلعت في كندا، يا خو كندا تخلع le monde entier، ما تخلع انايا، راك فاهم خو. Le monde entier تخلع من les Canadiens، راك فاهم خو. كي تكون عندك passeport canadien وتدخل اي بلاد يتحيو لك صاحبي، يديروا لك هكذا، يفرشوا لك tapis rouge. الخلعة شريكي، الخلعه، راك فاهم، دير الخلعة شريكي canadien، راك فاهم. وزيد في اول صفحة تاع ال passeport عبوك مكتوب؟ مكتوب باللي لو كان هاد ال Canadien يتقاس ولا توشا شعره من راسو قادرين نحركوا الاسطول ديالنا ونروحوا نجيبوه، راك فاهم خويا العزيز. كي تولي في العباد اللي يهضروا هاد الهضرة، انني شايف، راك فاهم، اني سامع هاد الهضرة، اقسم بالله واقسم بالله واقسم بالله يا مشتاقين، ما ضاربين 20 سنة واقيل في فرنسا، مشتاقين غير carte résidence في فرنسا، حاشا النعمة. كي في الهضرة انا je m'en fous اللي عايشين في فرنسا ولا دايرين جنسية فرنسية، انا مانيش نجوجي، mais كي تولي في الخلعة ولات في الهضرة وكذا منا، يا هاد العباد مشتاقين غير باش يديروا carte résidence تاع فرنسا، تاع اللي استعمرت جدودك وقتلت جدودك هكذا حبيبي، وخلات 1.5 مليون شهيد باش جابوا لك الحرية. انا خويا même الا درت جنسية تاع كنديه نفتخر بها، زوجتي كنديه، ولادي راح يزيد كندا ونفتخر بها. كندا، كندا بنات لك مقام شهيد خويا العزيز، راك فاهم. كندا jamais قتلت جدك و jamais استعمرت بلادك، كندا au contraire عاوناتك، بنات لك مقام شهيد. روح سقسي مقام شهيد شكون بناوه، بناوه les Canadiens، راك فاهم. حياتي كاع شريكي، حياتي كاع طيارة، وحياتي كاع les voyages، راك فاهم خو. انا كان اللي نتنخلع، كنت نتنخلع في باري كيما تخلعوا هما، راك فاهم. كنت نتنخلع في باري كي شتا premier jour نقعد لهم تماك، راك فاهم، كيما تخلعوا هما. انا ما تخلعنيش حبيبي، انايا كيما نقول لك لقيت ma moitié هنايا، الزوجة ديالي، لقيت la moitié ديالي مكتوب يا خو، لقيتو هنايا، قعدت هنا والحديث قياس والسلام عليكم، بلا هضره زايدة بلا والو خويا العزيز. و vive كندا وعشت كندا، وانا نموت على كندا، واني لابس كندا، هاي لك، ها هاي كندا، كندا خويا، ها وعاش جوستين ترودو، هايا ونموت على كندا و vive جوستين ترودو، نموت عليك artiste algérien، سلام. ونزيد لك حاجة خويا العزيز، même الى انا الحلم ديالي شغل vivre au Canada c'était un rêve pour moi، اني حققته خويا العزيز، تما اني عايش في le rêve تاعي، حققت حلمي، يا سلام.